معك وليد من بغداد. وليد، أهلا وليد. وليد من أي مذهب أنت؟ من أهل السنة والجماعة. تفضل وليد. خصوص الموضوع عن ارفع صوتك وليد، أخ وليد ارفع صوتك لو سمحت. هو هذا صوتي عالي، يعني صوتي عالي. قرب المايك، قرب المايك، الله يبارك بك. هسه صوتي واضح؟ اي الان واضح، احسنت. اي تفضل وليد. بالنسبه لروايه الراعي الكبير، الروايه يعني المعروفه انه انا شفت قبل فتره، يعني قبل كم يوم، انا كنت كلش يعني منزعج من هاي الروايه. زين. بصراحه بس شفت المقطع للشيخ علي جمعه، يمكن موجود على اليوتيوب، بس تكتب يعني الراعي الكبير، فبقى شرح تفصيلي، قال انه هاي الروايه تعتبر يعني خاصه اجت في وقت عدم التبني. زين، خوش حكي. يعني الواحد من الافضل انه مثلا رباه صبي رباه صار عمره 16 سنه. زين. يا الافضل يعني يطرده من البيت، لو لقى يعني مثلا فتوى خاصه، يعني يقدم الحليب بفنجان مثل ما قال الدكتور علي جمعه، يعني يقدم الحليب في فنجان امام الشرع، تعتبر يعني محرمه عليه. هاي النقطه الاولى. النقطه الثانيه، الائمه الاربعه رافضين حديث الراعي الكبير، فما اعرف انتم ليش يعني الاثنى عشريه مو كلكم، ولكن بس منهج اللي يتبع منهج ياسر الخبيث مشلبين بهاي الروايه. زين. روايه الراعي الكبير وروايه الراعي الكبير، يعني انتم ما همكم يعني الروايه. زين وليد نعم. ممكن تخلينا في موضوع فنجان القهوه اللي ذكرته؟ زين. فنجان الان بس اصبر لي. لا خلينا على فنجان القهوه، حلو، عجبني، لان مرات الانسان يحتاج يشرب قهوه. جيبوا لنا قهوه الله يبارك فيكم بمناسبه ذكر موضوع القهوه. زين وليد، الان انت تقول يصب في فنجان قهوه، اللي قال هذا الكلام شيخ الازهر، صح؟ أنا لم أقل فنجان قهوة، ما قلت القهوة، لكن لا يعني بفنجان. نعم، الصبلة بفنجان. أي الصبلة بفنجان. منو قال هذا الكلام؟ علي جمعة أبو الأزهر، صح؟ صحيح. من الأعلى، علي جمعة لو الألباني؟ بالنسبة للألباني أنا ما أخذ بأحاديثه، لأن أغلب أحاديثه متطرفة. شنو؟ يعني الألباني أحاديث، شوف اللي يقول الألباني أحاديثه متطرفة فهذا ما يعرف كوعة منبوعة، يعني مع احتراماتي لك، هذا ما يعرف كوعة منبوعة. ليش؟ يعني لأن الألباني هو نفسه أشكل على بعض روايات البخاري، بالعكس الألباني ما عنده تطرف من هالناحية. لأن بس أنت تريد تقول متطرف من وين جاء التطرف؟ حسب ما يعني قراءتي لي، يعني يحلل العمليات الانتحارية وما. زين، مو مشكلة. اترك الألباني. فنجان القهوة هذا الحلو من وين جبته من الروايات؟ والنبي يقول أرضعيه، وقالت لعمي رجال كبير فتبسم وقال أرضعيه. هذا ليش ما قرأناه بالروايات الفنجان؟ زين رحمة الوالدي. يعني الشيخ علي جمعة من يبقى تفسير ويقول مثلا يقدم في فنجان او في كاس، خلينا نقول. هل معناها انه هاي جاء من الروايه لو مثال كمثال؟ والله ما ادري. يعني انتم المشهور في كتبكم انه ابو هريره يجيب روايات يقولوا له هاي من وين؟ يقول من كيسي. عينك وداعة ابو حنيفه القاعد يمه يا حبيبي انت. ابو هريره يقول قال رسول الله كذا وكذا. ابو هريره، العباس عليك ابو فاضل النبي قال هيك؟ قال لا، انه من كيسي. هاي الروايات موجوده عندكم، فليس من العجيب انه علي جمعه يجيب من كيسه، هذا مو عجيب. اذا ابو هريره ياتي بروايات من كيسه، علي جمعه ما يجيب روايات من كيسه؟ يعني معقوله ابو هريره يجيب روايات من كيسه والروايه صحيحه موجوده عندكم ان ابو هريره روى من كيسه؟ فأنت لا تقول لي علي جمعة وكأنه رجل مقدس. احنا الآن نتكلم كروايات. أنت الآن زين أسألك سؤال ثاني وهو الأقوى. أنت الآن تقول إنه إرضاع الكبير يقدم بفنجان قهوة، صح؟ طيب الآن اسمعني. إذا كان الموضوع أنه يقدم، اسمعني،
إذا كان الموضوع يكون قهوة إلا شرط يكون قهوة يمكن لا بس اسمعني وليد، كلمة فنجان قهوة أي فنجان قهوة، بس اسمع، يعني الفنجان اللي يستعمل للقهوة، بس افتهمني هسه اصبر لي. أنت الآن تقول أن إرضاع الكبير يقدم بفنجان، صح؟ ها قلت لك مو يعني ما جاي بالرواية، ولكن ما يخالف ما يخالف ما يخالف ما يخالف ما يخالف، أنا قابل يا وليد. طيب إذا كان إرضاع الكبير يقدم بالفنجان، لماذا أشكلت السيدة الطاهرة أم سلمة على عائشة وقالت لها لا نقبل أن يدخل علينا الغلام الأيفع كما يدخل عليك؟ إذا كان الموضوع فنجان ليش السيدة أم سلمة ما قبلت ونساء النبي ما قبلت؟ مو أنا قلت لك هي اجت في زمن عدم التبني، وهاي الحالات تعتبر يعني خاصة، ويعني أنا أشوفها مسألة طبيعية. يعني أنتم حال مهتمين بهذا الموضوع. يعني أنت الآن واحد الآن خلينا نشوف، الآن أنت الآن تعتبرها مسألة عادية وطبيعية، الآن راح نجربك، تقبل الآن واحد يقبل يرضع من نسائك؟ منو؟ واحد يجيك يريد يشتغل ببيتك. واحد، مو احنا بدنا نعيش بغير عصر. لا ما يخالف ما يخالف، لا الى الان لا تقول لي غير عصر. الى الان تقدر تتبنى، الى الان تقدر تجيب ناس يشتغلون بالبيت بعنوان الخدم، وممكن مرتك تفوت، مرتك تروح للمطبخ، فعادي تقبل على زوجتك انه هذا يعني يرضع منها مثل عائشة؟ تقبل؟ أنا أساسا ما أخلي خدم ولا أخلي واحد ببيت. يعني دا أقول لك عن نفسي. الآن لو فرضا عندك قصر 95 غرفة بي وجبت خدم تخليهم يرضعون من يعني نعم. من عرضك؟ هاي والله مصيبة والله العظيم. لا أجيب نساء تخدم، ما أجيب رجال، أجيب نساء تخدم. طيب لو ماكو نساء وجبت رجال؟ أجيب هاي البنجلات. الآن لو فرضا ما يخالف، أنا أجي وياك مو مشكلة، أكو الآن ماكو نساء، افرض بس رجال، تخليهم يرضعون؟ ما أصلا أنا ما أجيب رجال أخي، مو قلت لك أنا يعني كانت أمك عائشة تجيب منتخب كامل من الشباب الأيفع، منتخب كامل، حتى نساء النبي انصدمن، وأنت حضرة جنابك ما تريد تجيب؟ لا تحاول تجاوب هيك أجوبة، لا. هل تلتزم بفتوى أمك عائشة وترضع الخدم أم لا؟ جاوب. هي ترضع اصلا، هي ما عندها اطفال، شلون ترضع؟ هي ما عندها اطفال. هسه ما عندها اطفال، هذا الاشكال الكم يا بعد قلبي انت، هذا الاشكال لكم، هذا انه كيف لعائشه كان يدخل عليها الغلام الايفع كما تقول السيده ام سلمه رضي الله عنها وارضاها، شلون؟ والروايه في صحيح مسلم، شلون كانت ترضع؟ رحمه لوالدك، بس اسمح لي اتكلم. انت تعتقد السيده ام سلمه كاذبه؟ أنا ما متعمق بهذا الأمر حبيبي، بس أنا دا أحكي لك على لا بالعكس، لا تقول ما متعمق، بالعكس متعمق ودارسه كل الزين، وما تعتبره شيء مو حلو، تعتبره شيء عادي بسيط ما يحتاج واحد يهتم به. وسمعت علي جمعة ومتعمق، لا كل الزين متعمق، لا تقول ما متعمق. أنت الآن لو دخل عليك شاب أيفع، هل تجعله يحرم على أهلك بموضوع الرضاعة العائشي؟ حبيبي مو قلت لك أنا أصلا ما أجيب واحد أدخل. الآن فرض المحال ليس بمحال، نضرب مثلا نضرب، يعني أنت لو بذاك الوقت ترضعهم يلا. لا ذاك الوقت أصلا ما يعني لا منو ياه ايش وقت؟ وين اني؟ وين من علي من متصل؟ اسالوه السلام عليكم، تسمعني؟ لا منو ياه، هاي خوش حلوه هسه، هاي خوش انا لقيتك. انت الان تقول هاي بذاك الوقت، طيب اذا انت موجود بذاك الوقت ترضعهم؟ نعم. اذا انا موجود بذاك الوقت شنو؟ ترضع هاي الشباب الايفع؟ ما اصلا ما اتبني لا ارضع ولا لا. لو فرضا عائشه جابت لك 2 3 من المنتخب، قالت لك احنا جاي يصير علينا ضغط اقبال كلش قوي وما عندنا البيت ما جاي يكفي، هي زين
عروة بن الزبير، اسمعني يا ابن الناس، تعال اسمعني. عروة بن الزبير، اسمعني، في سنن أبي داود عروة بن الزبير يقول أن عائشة كانت تأمر بنات إخوانها وأخواتها أن يرضعن من أحبت عائشة. سؤال: إذا عائشة جابت لك 5 6 وقالت لك ذولا أنا حبيتهم يدخلون علي، ترضعهم من صدر عرضك؟ يعني شنو السيدة يعني عائشة تقول لي تعال رضعهم؟ وينك يحكي هذا؟ هاي الرواية في سنن أبي داود عن عروة، عن خالته، يروي عن خالته عائشة، يقول أنت ما سمعت الرواية، راح أعيدها إلى قربتها لله. يلا من باب أعد النص، اسمعني. عروة بن الزبير يروي، خليني أقرأ لك الرواية بالنص تدلل. الرواية بالنص هذه عن عروة بن الزبير في سنن أبي داود قال: فبذلك كانت عائشة تأمر بنات إخوانها وأخواتها أن يرضعن من أحبت عائشة أن يراها ويدخل عليها 5 رضعات. الآن لو عائشة أنت في ذلك الزمان قالت لك أنا أحب هذول يدخلون علي، ترضعهم من يعني صدر؟ يعني الرواية تقول أمرة. أي أمر، أي الآن لو أمرتك. زين انتم من عندك تجيبون انه تقولون كانت ترضع وكانت ترضع؟ لا الان اسمعني. الان لو عائشه امرتك امر، قالت لك امر عليك يا وليد، هذول 3 4 من المنتخب الاحتياط يدخلون عندك للبيت، تدخلهم؟ لا طبعا ما ادخلهم. شلون تخالف امك عائشه؟ لا هاي ومن يقول لك هاي الرواية صحيحة أصلا؟ من يقول لك هاي الرواية صحيحة؟ يقول لك هاي الرواية صحيحة؟ هاي الرواية مال الدولة البيزنطية. حلو. سمعك. الآن أسألك سؤال، لنفترض ما يخالف اسمعني. الآن أنت ما تعرف بالروايات، اترك الرواية صحيحة لو مو صحيحة. الآن لنفترض، خلينا نعمل أنا وياك بالفرض، لنفترض أن الرواية صحيحة، فرضا يا وليد، فرضا الرواية صحيحة وأن عائشة كانت تؤمر، هل تعمل بأمر عائشة أم تخالفها؟ بس جاوبني. لا طبعا ما أعمل بأمرها. تخالفها؟ أبد ما. نعم طبعا. ليش؟ طبعا نعم. ليش تخالفها؟ أخالفها يعني هذا الشيء يعني مستحيل يصير بالإسلام، مستحيل. سبحان الله. وداعت أبو حنيفة ما ترفس ببداية الاتصال، قلت الموضوع ما بي شيء وطبيعي، وقلت انتم مكبرينه وانتم مسوينه كبير، انتم تتذكر لو نسيت؟ وداعت أبو حنيفة ما ترفس، قلت الموضوع كلش طبيعي، موضوع لا بي عيب لا بي خزي، بالعكس اصلا انتم مسوين الموضوع خزي، مسوين الموضوع كبير ومكبرينه، والان تقول لي هذا الشيء مستحيل يصير بالاسلام.